السلام عليكم. الله يرحمه ويوسع عليه. لكل عائلة ظريف، صغيرها وكبيرها. هو مش فقيد كل عائلة، هو فقيد كل الجزائريين. ربما الناس تعرف سي عبد القادر الظريف إلا في الكرة، فهو اسم على مسمى. عبد القادر الظريف كان أب لكل فقير في الجزائر، كان أب لكل الجمعيات الجزائرية، كان أب لكل الرياضيين الجزائريين. كان المكتب تاعو هو شيء الجزائريين، وكانت داره مفتوحة كامل لكل الجزائريين. فربما موجودين هنا كثير ولاد المولوديه، وخاصة الفريق تاع 76، ربما هم يتكلموا عاشوا معاه الفترة الاخيره، ولكن انا ربما ال 25 سنة الاخرين عشتوا معاه، فنقدر نقول لكم باللي عبد القادر من العظام، الناس اللي ما نقولش رحلوا علينا، هو في الذاكرة ويقعد في التاريخ. كما قلت لكم هو اسم على مسمى. الظروف اللي رانا فيها يعني تصعب علينا باش نتكلموا على عبد القادر ظريف. احنا عبد القادر ظريف، الكلمة الاخيرة اللي نقدر نقولها لكم اليوم في عجاله، هو اسطورة عندنا اخلاقيه، اسم على مسمى. ظريف حقيقة الكلام انه ظريف مع كل الجزائريين، ساهم بماله وصحته وجاهد بقوته في حب الجزائر. كان عنده حب الجزائر في النخاع، وحنا نشهد له اليوم من هذا المكان، نقول الله يرحمك عبد القادر، اللهم اكرم مثواه، اللهم اكرم نزله، اللهم ارحمه برحمتك يا ارحم الراحمين. بارك الله فيكم.